Dans le chapitre 4, le malheur qui est arrivé au mari de Lalla Aïcha, Moulay al-Arbi, quand il s'est disputé avec son associé Abdelkader en niant l'argent qu'il a reçu de lui. Ceci a été raconté par Zoubida à son mari. يعني زبيدة حكات للزوج ديالها المصيبة اللي وقع فيها الزوج ديال لاله عائشة اللي هو مولاي العربي اللي تخاصم مع الشريك ديالو عبد القادر اللي نفى هذا الشريك هذا نفى ان مولاي العربي سلف ليه شي فلوس و دونك بدات كتحكيه للزوج ديالها عبد السلام وسمعهم الراوي. 2. L'intérêt important qu'accorde le narrateur au récit oral de Abdullah l'épicier et de son père d'Islam qui le plonge dans l'univers fabuleux des contes imaginaires. ثم كاين الاهتمام ديال اللي كيحس به الراوي تجاه الحكايات الشفهية اللي كيحكيها عبد الله ليبيسيي عبد الله مولحانوت اللي هو كيحكي على لو موند فابولو دي كونت دو في هذاك العالم العجيب ديال الحكايات القديمه ديال الاطفال اللي كتهضر على البطولات ديال القدامى et de son père عبد السلام qui le plonge ثم باه عبد السلام اللي كيحكي ليه على لو بارادي على الجمال ديال الجنه في اللي الانسان المسلم غادي يدخل ليها ويعيش فيها ملي غينجح في الايمان ديالو مع الله. Chapitre 5. Le bonheur éprouvé par le narrateur à l'occasion des préparatifs pour la fête de Ashura, de même que l'attitude aimable et gentille du fqih qui a attiré l'attention de l'enfant. ثم هنا كيشير لنا الراوي للسعادة اللي كيحس بها بمناسبة الاستعدادات للعيد عاشوراء. كذلك التصرف والسلوك المحبوب واللطيف ديال الفقيه اللي تغير من داك السلوك اللي هو سلطوي وواحد السلوك اللي هو لطيف اللي طار الانتباه ديال هذا الطفل هذا. 2. La nouvelle expérience douloureuse de la solitude et la disparition de la joie de l'enfant quand sa mère est sortie avec Aïcha et l'a laissé seule à la maison, lui qui avait l'habitude de l'accompagner partout où elle va. Alors هنا كاين التجربة الجديدة المؤلمة ديال الوحدانية اللي كيحس بها الراوي ومن خلال الاختفاء ديال الفرح ديالو ديال هذا الطفل هذا ملي خرجت امه بلا ما تمشي معاه. خرجت مع عائشة ومن الدار وبلا ما وخلاته بوحدو في الدار وهنا استرجع هذيك الوحدانية ديالو اللي كان كيعاني منها. 3. Le récit éclaté commencé par Zoubida qui l'a raconté à son mari. ثم هنا زبيدة حكات واحد القصة للزوج ديالها حول المصيبة اللي سقط فيها مولاي العربي مع الشريك ديالو عبد القادر ثم بداتو وما كملاتوش. هذا كيتسمى لو ريسي اكلاتي السرد المنفجر اللي بداتو مع راجلها حكاتو ليه ما كملاتوش ثم et à sa voisine par la suite à sa voisine رحمة à propos du malheur du مولاي العربي ثم كملاتو مع هذا لو ريسي هذا السرد هذا كملاتو زبيدة مع جارتها رحمة. Donc, من هنا كيتسمى un récit éclaté. 4. Méditation du narrateur sur la mort de Sidi Mohamed بن طاهر. ثم التأمل ديال الموت من طرف الراوي. هذا الطفل هذا كيتأمل الموت والفلسفة ديال الموت والمعاناة اللي كنحسوا بها والمصير ديال الميت ثم المصير ديال المسلم ملي كيموت كيحكيه لنا سيدي محمد خصوصا بمناسبة الموت ديال Sidi Mohamed Ben Tahar et l'attention de l'enfant accordée au partage des voisins du malheur. ثم اللي طار الانتباه ديال الطفل هو هذيك المشاركة ديال المعاناة ديال الزوجة ديال المرحوم ديال الميت ولا ديال المتوفى المشاركة ديال الجيران لهذه المأساة يعني والمواساة ديالهم لها لهذه الزوجة هذه اللي فقدت الزوج ديالها. 5. La conclusion tirée par tout le monde de ce décès qui est le fait que tous les êtres humains sont mortels. ثم هناك أشار سيدي محمد الراوي لواحد الخلاصة ديال الجميع اللي توصلوا لها بأن الموت هو بأن هذه الوفاة ذكرتهم بأن الكائنات البشرية كلها قابلة للموت ولا ميتة
et la remarque Aïfania, et la remarque du fait que c'est seulement les gens riches qui sont accompagnés dans un cortège funèbre vers leur dernière demeure. ثم اللي طار الانتباه ديالو كذلك هو أن الناس الأغنياء فقط هما اللي كيرافقوهم الناس بزاف كتار في الجنازة ديالهم وفي ذاك الموكب الجنازي، بينما الفقراء لا، ما كاين اللي كيرافقهم المقبرة لا ديرنيير دومور، يعني البيت الأخير ديالهم اللي هو القبر، et non pas les pauvres. Ce qui a marqué durablement سيدي محمد، وهذه القضية بقات بزاف ديك الذاكرة ديال سيدي محمد. Chapitre 6. Les préparatifs de la fête de Ashura et le travail fait par Sidi Mohammed et ses camarades quand ils rénovent et remettent de la chaux sur les murs du Msiyid ont rendu la joie de vivre et le bonheur aux enfants et surtout aux narrateurs qui se vantent à ses parents d'avoir effectué un travail extraordinaire qui est félicité par son père. يعني les préparatifs de la fête de Ashura، يعني الاستعدادات للعيد ديال عاشوراء، le travail fait et le travail fait par Sidi Mohammed، ثم الخدمة اللي العمل الجبار الجميل اللي دار سيدي محمد والرفاق ديالو سي كاماراد ملي كيجددوا وكيزينوا المسيد، يعني المدرسة القرآنية ملي كيزينوها بالجير en lui mettant de la chaux، يعني الجير على الجدران ديالها، والفرح اللي كيحسوا به والسعادة ديال الأطفال كذلك كلهم، خصوصا الراوي اللي كيمدح راسو أمام الوالدين ديالو اللي هما با ومو، خصوصا من العمل الخارق للعادة اللي قام به كزعيم لدوك الرفاق ديالو في هذا التزيين اللي داروا للجامع ولا المدرسة القرآنية قبل من العيد ديال عاشوراء، ثم باه اللي هنئوا على هذا العمل هذا. 2. La joie de la fête continue à la maison. Izoubida habille son fils à cette occasion comme il faut, et Sidi Mohammed se considère comme étant un prince entouré de choses merveilleuses. ثم الفرح ديال هذا العيد تستمر في البيت ديال هذا الراوي مع زبيدة اللي كتلبسوا الحوايج جداد comme il faut، يعني كما يجب. سيدي محمد se considère comme un prince، ثم سيدي محمد كيعتبر راسو بحال امير entouré de choses merveilleuses اللي كتحيط به الاشياء عجيبه. 3. Le récit d'Urhma à ses voisines comme une excellente conteuse de حلقة a attiré l'attention du narrateur. ثم الرواية ديال رحمة القصة ديالها اللي كتحكيها للجارات ديالها اللي طارت الانتباه ديال الراوي، خصوصا الطريقة المتميزة باش كتحكي بها هذه القصة، بحال الراوي ولا الحاكي ديال الحلقة اللي طارت الانتباه ديال الراوي حول القصة ديال خديجة، كومون خديجة تريت سون ماري، كيفاش كتعامل خديجة مع الزوج ديالها.